إن سر التكريم وجوهر الإنسانية العقل والإرادة وقبول التشريع. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. فنودعكم وتحية وإلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهكذا أيها الأخوة المؤمنون نقلنا لكم على القناتين الأولى والثانية أذان وصلاة العشاء من بيت الله الحرام في مكة المكرمة حيا على الهواء. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.